سيد جمال والكريستال يا حبيب اخوك، عامل ايه؟ في مسلسلات كتير ببقى متحمس لها جدا، ولما اجي اتفرج عليها بلعن اليوم اللي اتحمست لها فيه وبلعن اليوم اللي اتفرجت فيه على مسلسلات اصلا. فتعالى نتكلم شويه على كام مسلسل انا كنت متحمس لهم بس طلعوا مقالب. اول مسلسل معانا هو مسلسل نص الشعب اسمه محمد، من بطولة عصام عمر ورانيا يوسف ومحمد محمود. انا من اكبر محبي عصام عمر من وقت ما طلع، ومن اكتر المسلسلات اللي أنا كنت متحمس لها رمضان اللي فات هو المسلسل ده. اول حلقتين بالنسبه لي كانوا كويسين، بيفرشوا ان محمد شخص نصاب وبيلعب بالثلاث ورقات لحد ما بنخش في دوامه هل محمد هيتقفش ولا لا. كل مره محمد بيهرب وينجو باعجوبه. اول وتاني مره بتتعمل كويس وانت بتحمسك، بتحس ان في يا ترى هيتقفش ولا مش هيتقفش ولا فاهم. بس انت لما تعملها لي على 7 8 حلقات كل مره تعملها لي بنفس الشكل، انا طبيعي ازهق منك وطبيعي ابقى فاهم ايه اللي هيحصل. والقفله الاوفر اللي خلتنا نتعاطف مع محمد وانت المفروض ما تتعاطفش معاه اصلا، بس انت خليت الانتقام اوفر بشكل مش طبيعي. كان ناقص يتعدم في ميدان عام. تعال نرمي ايجابيات سريعه. الايجابيات كلها في التمثيل. عصام عمر كان عامل دور حلو جدا ودور مختلف عليه. رانيا يوسف كانت تحفه. رانيا يوسف ده احلى دور ليها اخر كام سنه بالنسبه لي. وشيرين برضو كانت كويسه. وبونبونات المسلسل كان محمد محمود، الراجل ده جامد قوي. بس عشان دم ما يتحرقش تعال نخش في المسلسل اللي بعده، وهما مسلسلين في بروجرام واحد، الكبير 7 والكبير 8. بعد النجاح العظيم للكبير 6 بيعلنوا في اخر حلقه ان في الكبير 7 في رمضان 2023، وانا بصراحه بتحمس ليه جدا. واول ما الحلقه الاولى منه تنزل ببدا اتفرج عليها. اسوأ موسم في تاريخ مسلسل الكبير، سواء من كوميديا طفوليه دمها تقيل وحلقات رتمها واقع وغبيه جدا. وحرفيا انا لما وصلت للحلقه ال 13 قلت خلاص لقد طفح الكيل، وبطلت اتفرج على الكبير 8. ودي حاجه ما حصلتش في كل المواسم اللي فاتت. انا كل المواسم اللي فاتت اتفرجت عليها كلها. الموسم ده كان سيء جدا يا جماعه. انا بجد مش بستحمله. لو طلع قدامي دلوقتي هكسر التلفزيون. واللي يحرق دمك اكتر ان ده مش مسلسل عادي، ده الكبير، ده واحد من ايقونات المسلسلات الكوميديه في تاريخ مصر. فانتوا ليه بتعبطوا؟ ليه بتلعبوا في الثوابت؟ يعني انا مش فاهم والله. تعال نخش في المسلسل الثالث معانا النهارده، وهو مسلسل تغيير جو. وللمصادفه هو في رمضان 2023 برضو اللي كان فيه الكبير 7. بالذات بقى في النص الثاني من رمضان 2023 ده كان فيه 3 مسلسلات بطوله نسائيه، تحت الوصايه، جت سليمه، تغيير جو. وانا بصراحه كنت متحمس للثلاثه جدا، وكنت متوقع ان في حرب ومسلسلات دراميه ما بين تغيير جو وتحت الوصايه. بس الحقيقه تحت الوصايه اكتسح، وتغيير جو خيش جدا. مع انه بدا حلو باداء مبهر من شيرين، ودي كانت احلى حاجه في المسلسل. بس لما نروح لبنان نبدا بقى في المط واللت والعجن غير المبررين. وانت بتبقى قدام مسلسل قمه في الملل، كل شويه يطلع لك اغنيه لامير عيد على منى شلبي وعصام عمر واياد نصار. طب ايه فين الاحداث؟ مفيش. وبرضه المسلسل ده انا جيت عند نصه في الحلقه السابعه قلت لا، انا بضيع وقتي في حاجه مش ممتعه حتى، وبطلت اتفرج عليه. برضه الايجابيه ان كان في تمثيل كويس من منى شلبي او اياد نصار او عصام عمر. بالمناسبه دي كانت اول حاجه تنزل لعصام بعد بالطو، عشان كده كنت متحمس له قوي. بس اعلى اداء في المسلسل ده والشخص الوحيد اللي انا فاكره قوي وبتبروز في دماغي كانت شيرين، اللي عملت دورها بشكل تحفه. المسلسل رقم 4 معانا هو مسلسل بطن الحوت، من بطوله محمد فراج وباسم سمره وبرضه عصام عمر. ده تالت مسلسل لعصام في القايمه. ده بقى بالنسبه لي المقلب الاقوى في كل اللي معانا، واكتر واحد خدعني لانه اداني 3 حلقات جامدين فشخ، وبين الصراع الاخلاقي اللي هتعيشه شخصيه ضياء او محمد فراج. فرشوا بشكل حلو وقدم الشخصيات زي باسم سمره واسماء ابو اليزيد وعصام عمر وعبد العزيز مخيون وسماح انور بشكل تحفه. وهو قاعد يبني ويوعد بحاجات كتير قوي، بس تعدي كام حلقه ويردموا على كل اللي اتبنى ده، وبتيجي قبلة الحياة للمسلسل تاني بمشهد خروج باسم سمرة من السجن. المشهد ده بيبقى حلو جدا وبيبني للصراع اللي هيبقى بين الاخوات، والمسلسل بيرجع يبني تاني ويوعد تاني ونكمل ونوصل للنهاية. وهنا الصناع بيدونا ظهرهم ويتبولوا على كل حاجه عملوها في سلسله من الحلقات اللي ما فيهاش منطق خالص، ونهايه قمه في العبط والسذاجه. وايه اللي حصل؟ انت مش فاهم ايه اللي حصل اصلا. انا حزين جدا على الفرصه المهدره دي، لان كان في تمثيل حلو فشخ من كل اللي في المسلسل. يعني باسم سمره في دور المعلم من اكتر الادوار اللي بتليق عليه. محمد فراج كان جامد. سماح انور وعبد العزيز مخيون كانوا جامدين فشخ يا جدعان في المسلسل ده. حتى عصام عمر واسماء ابو اليزيد ويوسف عثمان كانوا مأديين. فانت كان عندك عوامل كتير قوي حلوه بس بوظت لي المسلسل ده. تعال بقى نخش في المسلسل الخامس واللي قبل الاخير معانا النهارده، وهو مسلسل مملكه الحرير، اجدد مسلسل في القائمه دي. زي ما قلت على كل اللي فاتوا تقريبا ان المسلسل برضه بدا حلو، بس مع مرور الوقت تتجلى مشاكل المسلسل ده، زي الحوار الرديء والساذج، وانك ما حطيتش حدود ولا للزمان ولا للمكان. انت حرفيا مخلين طول المسلسل تايه ومشتت. انا مش عارف احنا في سنه كام، مش عارف المكان اللي احنا فيه ده حدوده ايه، وايه الممالك التانيه اللي ضد مملكه الحرير. انت حرفيا كنت من القصر لجيش العبيد، ومن جيش العبيد للشارع اللي بيحصل فيه الفايتات، ومن الشارع للقصر تاني. طب ايه لما توسعت لي رحت لي عند الارض السوداء دي مش عارف ايه،
وبوظتها لي في الاخر برضه. وبرضه من الحاجات السيئه جدا في المسلسل انك رامي المنطق في اقرب مقلب زباله شفته قدامك وماشي بالحب قشطه، يعني الناس بتحب كريم محمود عبد العزيز فهيعدوها. والقفله الساذجه وكم الاستسهال اللي فيها والغباوه في القفله دي بتظهر كده وعلى العلن بقى احنا كلنا اغبياء. بس الايجابيات اللي في المسلسل بالنسبه لي في صوره حلوه، في اخراج حلو، في CGI حلو، كان في تمثيل حلو من اسماء ابو اليزيد وكريم محمود عبد العزيز. غير كده المسلسل وحش وواقع جدا. اخر مسلسل معانا النهارده هو مسلسل انا كنت متحمس له جدا لانه من اخراج واحد من المخرجين المفضلين عمرو سلامه، وهو مسلسل برستيج. انا كنت شايل المسلسل ده لان عجبني الكاست، ان الكاست مختلف وجديد على دماغي كده، انا ما كنتش متوقع ان دول هيتجمعوا مع بعض. بس اتفرج على المسلسل كله ال8 حلقات يطلع مسلسل وحش قوي قوي قوي. كوميديا حمضانه وتمثيل سيء وكتابه واخراج في مستوى اخر من الغباء. بس بما ان محمد عبد العاطي كان من كاست المسلسل ده فما تنساش تدعي له ان ربنا يفك ضيقته وتدعي لاخواتك المستضعفين في غزه وفي فلسطين. المهم نرجع للمسلسل اللي انا بالنسبه لي هديك جايزه اسوأ واغبى مسلسل في القايمه النهارده، وده انجاز والله. المسلسل ده عمل حاجه غريبه قوي، وبالمناسبه ده العمل الوحيد اللي شفت مصطفى غريب فيه دمه تقيل فشخ، ما كانش بيضحك. تعال اقول لك بقى الخلاصه، ان معظم المسلسلات دي كان قدامها فرص كبيره انهم يبقوا مسلسلات قويه وتذكر في السنين الجايه، بس كل واحد كان عنده مشاكل وكان عنده تدخلات حصلت فيه بوظته وخلته مسلسل سيء. لو انت وصلت لهنا فانت اخويا الجدع اللي انا بحبه، كمل الجدعنه بتاعتك دي باللايك والسبسكرايب، وقول لي برضو مسلسلات انت اتحمست ليها وخذلتك. وبس كده، اشوفك الحلقه الجايه.